أهلا وسهلا بكم مشاهدينا بعد هذا الفاصل مع سعادة القاضي قاسم العبودي. أهلا وسهلا بك سيادة القاضي. سيادة القاضي، بماذا تفسر وجودكم حاليا في الولايات المتحدة الأمريكية والتي يتطلب إليها ساعات طويلة من السفر والتعب؟ البعض يتهمكم بالعودة إلى المسؤولين الأمريكان من أجل التشاور، والبعض يفسر ذلك بنوع من التبعية لعمل المفوضية إلى الجانب الأمريكي. شكرا جزيلا. حقيقة أولا الأمريكيين موجودين في العراق، يعني ليست هناك حاجة لأنه نسافر الولايات المتحدة الأمريكية، لكن حقيقة أنا موفد من قبل مجلس المفوضين إلى الدنمارك والولايات المتحدة الأمريكية، وزملائي أيضا توزعوا على الدول الأخرى لمتابعة وتصفية متعلقات مكاتب الخارج. كما تعلمين كانت انتخابات للعراق في الخارج، وكان هناك تصفية لتلك المكاتب تتعلق بالجانب المالي والجانب المواد اللوجستية وما إلى ذلك. فلذلك هذا الغرض هو الأساسي لسفري إلى الدنمارك ومن ثم الولايات المتحدة الأمريكية. الحقيقة أيضا رافق هذا الإيفاد نشاطات أخرى أيضا. كانت لدي ندوات عقدت في الدنمارك في كوبنهاجن وفي مالمو في السويد مع الجالية العراقية وبعض المتخصصين المتابعين للشأن العراقي، وتحدثنا عن مجريات الانتخابات والمشاكل التي رافقتها والطعون وكثير من التفاصيل حقيقة، وأيضا أجبنا على كثير من الأسئلة المتعلقة بهذه العملية. وأيضا في الولايات المتحدة الأمريكية كانت لدي محاضرة في مركز الدولي للدراسات الاستراتيجية بحضور ممثلين من معظم المؤسسات والوزارات الأمريكية، وتحدثت أيضا عن مجريات العملية السياسية والديمقراطية والانتخابات، وأجبت على كثير من الأسئلة. وكانت لدي أيضا محاضرة في الجامعة الأمريكية لبعض الأساتذة والمتخصصين فيها حول الانتخابات وحول العملية الديمقراطية في العراق، وأيضا كانت هناك مجموعة من الأسئلة. لكن سيادة القاضي، إذا نرجع على الندوات اللي صارت في الدنمارك والسويد، نحن دائما نشاهد وين ما يكون الناخب العراقي بعدم رضاء، أو هو دائما يكون ما راضي على عمل المفوضية، ودائما هناك بعض من يتهم المفوضية بولائها لبعض الجهات داخل العراق وخارج العراق. نعم، حقيقة يعني اتهامات كثيرة وسوف لن تنتهي، لكن المفوضية دائما مع كل عملية انتخابية تثبت كفاءتها وحياديتها، وهذا المهم. المهم في الموضوع أنه كانت هناك إشكاليات حول انتخابات الخارج والتصويت في الخارج، وكان هناك مشاكل كثيرة تتعلق بوثائق العراقيين وتفاصيل كثيرة. الحقيقة المشكلة هذه المرة كما تعلمين أنه آلية التصويت بالنسبة للعراقيين في الخارج هي معقدة بموجب قانون الانتخابات، لأنه لأول مرة يسمح للعراقيين بالتصويت مباشرة إلى الدوائر الانتخابية، أي إلى المحافظات، وبالتالي أصواتهم تحسب وتضاف إلى الكيانات السياسية في كل محافظة. لكن لماذا سيادة القاضي ما تعاملت المفوضية بالتحديد مع المكون المسيحي؟ مع العلم هم عندهم 5 مقاعد داخل البرلمان العراقي، ما تعاملت معهم بالقائمة المغلقة؟ يعني شفنا عدد كبير من المسيحيين اعترضوا مظاهرات في كل مكان بالعالم حول المحافظة، وهم عندهم 5 مقاعد فقط. بالنسبة لكوتا المسيحيين كان لهم 5 مقاعد، نعم، ولكن حقيقة التصويت للمسيحيين الناخبين المسيحيين كان لاعتبار العراق كدائرة واحدة، وهذا الخلط حقيقة بين أمرين غير متناقضين هو ما دائما نتحدث عنه، أنه أحيانا للأسف الشديد عندما ينهج المشرعون في اختيار حلول سهلة وتوافقية يغيب الجانب النظري المحض، وبالتالي تدخل المفوضية في مشاكل لتطبيق هذه الأمور. لكن جهد إمكان المفوضية أن تحقق قدر من التوازن بين هذه الأمور المعقدة حقيقة والآلية المعقدة للتصويت وفعالية إنجاح العملية الانتخابية. لذلك أنا قلت دائما أنه حقيقة الإجراءات التي وضعتها المفوضية هي استجابت لمواد القانون، ولكن بالضرورة هذا راح يفوت الفرصة، وفعلا فوت الفرصة على بعض الناخبين عما كان عليه في السابق. في السابق كانت أصوات الناخبين عموما سواء المسيحيين أو غيرهم تذهب إلى العراق باعتباره دائرة واحدة، وبالتالي يسهل التعامل معها وجمعها واحتسابها وإضافتها إلى أصوات، واللي كانت حقيقة الأصوات تذهب إلى المقاعد التعويضية. هذه المرة المسألة كانت أكثر تعقيدا، يعني أصوات العراقيين تذهب مباشرة إلى محافظاتهم، ما يقتضي التأكد من صحة الوثائق. وأنت تعرفين حضرتك هناك حساسية للتصويت لبعض المحافظات، لدينا مشكلة حقيقة ومعروفة لا تخفى على أحد، وبالتالي يجب
التأكد من صحة هذه الوثائق. لكن سيادة القاضي ألقيت محاضرة في المركز الدولي للدراسات الاستراتيجية في واشنطن حول مستقبل الديمقراطية في العراق، وقد وجه لك عدد كبير من الأسئلة من المختصين في بعض من المؤسسات الأمريكية المهمة، وكان سؤال ممثلة وزارة الخارجية الأمريكية كان سؤال جدا مهم، وهو: هل تعتقد أن الانتخابات أشرت إلى مرور العراق بمنعطف خطير، بمعنى أن هناك احتمال عودة إلى المربع الأول؟ نعم، حقيقة بالفعل هذا واحد من الأسئلة المهمة اللي وجهت لي في المحاضرة، ولا بد أن نعترف أنه إحنا حقيقة الآن، وهذا ما قلته بالتحديد، في اختبار عسير لمدى الفعالية الدستورية لمؤسساتنا حقيقة، جميع المؤسسات بما بين المفوضية، جميع المؤسسات أقصد هنا، بما في ذلك حتى الحكومة والكيانات السياسية. وبالتالي حقيقة نؤشر أنه هناك مسألة مهمة، أنه هذا الجدل يعني مهما اقتضى نقول بأن هناك أخطاء، وكنا متوقعين أن هناك أخطاء تحدث في محطات الاقتراع. بالنتيجة نحن نتعامل مع بشر، أنا لدي أكثر من 300 ألف موظف يعملون بعد الساعة السادسة في ملء استمارات معقدة تستجيب لتعقيدات النظام الانتخابي، وأشرنا كمفوضية أن هناك احتمالات جميع الطعون تتعلق حقيقة بحالات الخطأ اللي أشرناها واللي وقعت حوالي ب 1021 محطة، وقدمنا من جانبنا إجابات مفصلة للهيئة القضائية، وكنا حريصين أن نتحدث عن كل محطة من هذه المحطات، عن الأخطاء التي وقعت والمعالجات التي وضعتها المفوضية. تحتاج المسألة إلى وقت حقيقة حتى تصبح مفهومة لدى الكيانات السياسية ولدى الناخبين. لذلك أعتقد أن الجدل حاليا الذي سيسلط الضوء على هذه المشاكل وهذه الأخطاء من شأنه أن ينمي وعي الناخبين ووعي الكيانات السياسية إلى طبيعة ومفهوم النظام الانتخابي والمشاكل التي تتعلق به. لكن سيادة القاضي، شاهدنا هنا في الولايات المتحدة الأمريكية بعض الصحف وأيضا الفضائيات الأمريكية أشادت بدور المفوضية العليا المستقلة للانتخابات، وأكدت صحيفة الواشنطن بوست الأمريكية بأن لأول مرة في تاريخ العالم الثالث يطلب رئيس الوزراء وأيضا رئيس الجمهورية بإعادة العد والفرز اليدوي، وترفض المفوضية المستقلة للانتخابات طلبهما، ويذهب رئيس الوزراء للقضاء. فهذا ما يؤكد كما قالت صحيفة الواشنطن بوست استقلالية المفوضية. نعم، حقيقة هو رفض طلب سيادة رئيس الوزراء سيادة رئيس الجمهورية ودولة رئيس الوزراء لم يكن تعنتا من المفوضية، ولكن قلنا لأن القانون وضع إجراءات واضحة للتشكي والطعن، ومجلس المفوضين أصدر في وقت مبكر من العملية الانتخابية نظام للشكاوى وضع فيه الآليات والإجراءات للتشكي والطعن بقرارات المجلس. لذلك المسألة تتعلق برفض يعني لمجرد الرفض، ولكن أيضا لأنه لابد لهذا الرفض أن يأخذ شكلا قانونيا وفقا للقانون. وجيد في الأمر أنه مثل ما قلت حضرتك أنه دولة القانون اتجهت إلى القضاء وطعنت بقرار مجلس المفوضين القاضي برفض طلب ائتلاف دولة القانون بإعادة العد والفرز، وبالتالي الهيئة القضائية أصدرت قرارا بهذا الخصوص. هذا القرار ملزم للمفوضية، والمفوضية ملزمة بتنفيذ هذا القرار. في نهاية هذا اللقاء شكرا جزيلا سيادة القاضي قاسم العبودي، وأهلا وسهلا بك ثانيا في الولايات المتحدة الأمريكية. شكرا جزيلا لك ولقناة الفيحاء ولمشاهدي قناة الفيحاء. شكرا جزيلا، كما أشكر مشاهدينا وأتمنى أن ألتقيهم في حلقة قادمة. أنا هيفاء الحسيني، أستودعكم الله وإلى اللقاء.